السلام عليكم البنات، كيفاش راكم دايرين؟ غايه لاباس عليكم؟ الصحه لاباس؟ الاحوال وليدات؟ اذا نتمنى اي وحده غادي تشوف لا فيديو تكون بصحه جيده ونقول لكم مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. دائما بارطاج دي روتين، بارطاج دي زاشا اي بارطاج دي غوسيت. اي حاجه نشوف فيها المنفعه راني نبارطاجيها معكم. اذا كما راكم تشوفوا هنايا قبل ما نبدا التسجيل تاع اليوم عندي بنتي الا انسيستي قالت لي خصنا ماما نبينوا الدرابو تاع الجيري اليوم في لا فيديو تاعك، باسكو رانا اليوم لو فوندردي لا في تاع افون الماتش غدوه ساندي ان شاء الله يلعبوا لا فينال تاع كاس العرب، ورانا كاع مع الخضراء. معاك يا الخضراء 1 2 3 فيفا الجيري. قالت لك بنتي تاني مع البيضاء والخضراء والبيضاء، وان شاء الله كاع لي زالجيريا 40 مليون 40 مليون جزائري غادي يشجع ان شاء الله غدوه ليكيب ناسيونال. دونك يعطيكم الصحه لي جوار كاع سون اكسبسيون كاع، والمدرب نتاعنا ان شاء الله نقول لكم ربي يكون معاكم، وان شاء الله تجيبوا لنا الكاس من الدوحه للعاصمه ان شاء الله يا ربي. نعاودوها 1 2 3 فيفا الجيري، وربي ان شاء الله يربحهم الى الامام كما يقولوا. برافو عليكم برافو عليكم لي زوم. دونك هذه هي صاي بنتي. دونك غادي نروح ديريكتومون لا فيديو. اليوم شريت واحد لي كوسميتيك، ماشي اليوم، كاين واحد عده دي زاشا تاع الكوسميتيك. صاي بنتي صاي، كاين دي زاشا تاع الكوسميتيك دونك غادي نوريهم لكم. ها همي غادي تشوفوهم معايا دروك كيما راكم تشوفوا في الطابله، غادي نوريكم ديريكت. كاين مجموعه غادي نوريكم ونحطها، هاي شنو نقحص لكم غير هكا ولا نبعدها باش تشوفوا مليح حنايا، وغادي نوريكم في الله. اذا نشوفوا مليح. دونك دابور شريت هاد لي كريم، هذا شوفوا تاع عطر شموه مسك الطهاره تاع لي دو كور. هذا شريته 400 دينار 40,000 بصح شباب ريحته شابه. وشريته هذا هما التوالي اللي شريتهم، وشريته مع هادو كاع سو سون دي لي بور كور. هذا 400 دينار راني عاقله عليه، وهذا بصح والله ماني عاقله عليه بصح راه باهي. هذا سي قولوا لي عليه سي كالمارك ام كاتبين ميسك ولا مانيش عارفه. ليسونسيال جاي شباب بزاف عندكم، جاي شباب بزاف. شريت هذا باش نديره صديق الي، وهذا نزيد نديره كوم بارفان. فوالا جاي بايتي باردون. دونك هادو زوج، هذا 400 دينار قلت لكم هذا مانيش عاقله عليه. غادي لي نوريها لكم نوخره منا. راهم عندي لي تيكي لي تيكي هاهمين لي تيكي دو كاس، كاين اللي عاقله عليهم وكاين اللي غادي نشوفهم معكم ونوريهم لكم. هادو صاي شريت صح نوريكم قبل هادو. شريت هاد لو غوماج دوف، لا فوندوز قالت لي شباب بزاف ديه، وسي فغي درت منه خطره. ها هو نوريه لكم. ها هو هذا سي ان غوماج ا باز دو كيوي. هيا شوف راهم مصورين كيوي والصبار هذاك. دونك قالت لي شباب ديه، هي ديته وسي فغي قلت لكم درت منه اون فوا راك تشوفوني مساويته. هذا والله ماني عاقله شحال جو بونس، شوفوا يا 70 يا 75. دونك كاين هذا 70 ولا 75. كاين ثاني لا سويت، نخلي التيكي دو كاس هنايا. كاين ثاني صح، كاين لو جيل دوش هذا طايتي. كانوا دايرينه بروموسيون، كانوا دايرينه 28000 شباب. انا نبغي حاجه تاع اي حاجه. شوفوا جايك شغل بلو شباب ريحته كي شغل تاع البحر ولا. دونك شريته هذا جيل دوش قلت لكم. كاين ثاني كاين صح لي تيج دو كوطون هادو لي شي با لي تيج لي ديسك دو كوطون باردون. كاين شريت ثاني هاد اللي بنتي راها توري فيا. كاين هاد الديودورون ريكسونا شابه بزاف النوار، سيرتو كي ديروا ان بول نوار ولا شباب هاهم دايرهم مصورين فيها دي تروك ولا دي زارتيكل نوار، ما يخلولكمش هذوك لي تخاص. شريتها انا ندير خاطره شريتها وعجبتني وني مش عال ما درتهاش. دونك شريتها. اكو عارفين لي ديودورون ما تفوتش 30000 ولا. هذه ريكسونا شابه بزاف وصحه. وشريت هذه دوف، مانيش راك تشوفي انا شويه نخاف مانيش باغي نبطا بزاف. شريت هذا دوف، هذا سيتان ستيك، هذا هو اللي نشريه دائما انا. شامبينيون هذا راه يدير 24000 25000. داكوغ صاي صح. شريت دي راني قالعه منهم دي جيلات. دونك باش نوريكم الماكياج شريت ثاني ان اوتر لي هذا فازلين. قالت لي ثاني غير لا فوندوز ما كونسيي، قلت نسيي بوركوا با. هو فازلين سي ان لي دو كور ثاني. على كي تشوفوا الصفر جاي كي شغل بالكوزه فيه هذيك لا سونساسيون تاع الحسل الميال دايرينها راهم مصورين هنايا كي شغل الحسل الميال وكاع. عجبني عجبني لو غو الريحه تاعه. هيا قلت نشريه ثاني درته. هذا مازال ما سيتش
صايي. كاين ان اوتر جيل دوش توجور طايتي، قلت لك كانوا دايرين شويه بروموسيون. هذا شوفوا طايتي، هذا ندو كاع مازال ما خدمتش بيهم، شباب بزاف تاع الورد تاع لي فلور لي غوز. ثاني هذا شريته. دونك هادو هما تاع الكوسميتيك. غادي نروحو المكياج دروك. المكياج كاين شويه، من بعد نوريكم لاختيك اللي شريته بلوشور بصح كنت هابله عليها البارفان. دونك من بعد نوريه لكم. دونك شا كاين في المكياج. كاين دابور كاين هاد ها هو كلارينس. هذه كانت كاينه وحده عندنا هنا في وهران سموها صدق بلا ما ندير لها الاشهار ولا راه كاين بزاف لي فيديو تاعها في الفيسبوك تاع المكياج ولا مش يسموها وزيره المكياج ولا حاجه كيما هاك. وكاين دايره المكياج دي بروموسيون لوريجينال. دوك تشوفوا معايا تشوفوا واحد لي فون دو تان وكاع والله لوريجينال. دونك 1000 دينار اللي يبيعوه 1800 برا هي تبيعها 1000 دينار. كيما هذا شوفوا ها هو كلارينس. هذا يدير 1700 ولا. هذا شريته 80,000 انا من عندها. هيا شوفوا غادي نكون سواتشي لكم. ها هو شباب انا كي نخدم ولا ما نبغيش ديفو ندير حاجه فوايونت وكاع حاجه شويه ديسكريت وكاع. دونك شريتها. تعرفوا شباب يقعد بزاف. دونك هذا لو تيوب قلت لكم سي لا مارك سي النيميرو 551 سموه جولي ان روج. شتو ها هو كي داير ان روج كلير. صايي انت راه غتولي في العليم في الدرابو. دونك هذا قلت لكم 80,000. الوغ كلارينس يدير بلوس الي بلو شير كو سا يدير اكثر من هاك. كاين هذا عندكم مازال ما استعملته. هذا جوغ مايبولين. هذا سي ان فوالا سي ان برايمر يعيطوا له برايمر. تعرفوا الشيات نورمالمون. هذا ان برايمر جوغ ان فون دو تال اللي ما يعرفوش العينين ديريه قال لك يفيكسي لك غايه تقولوا لي عليه ماشي الفاغاجو الفاغابو في البوبيير يفيكسي غايه لي كولور. هذا سي ان برايمر. هيا لا كولور تاعه. هذا تاني كان دايرته 1000 دينار مايبولين. شوفوا 1000 دينار قلت لك ديت عليهم واش من حاجه ما جي بروفيتي. صايي هذا هو لو برايمر. صايي اذا كما قلت لكم. دونك كاين دابور نقول لكم على هذا. دونك كاين هذا تاع الحواجب. هذا لو مارون نيغر. هذا شباب بزاف يفيكسي غايه يعطيك تاني واحد لي في ناتوريل. دونك هذا سيته شباب بزاف لا ميم شوز لوريال. ها هو فرونسي 3 قلت لكم توجور من عند هذيك لافي لوريال. وشريته 1000 دينار. اوتر شوز كاين تاني هاد الايلاينر. هذا شباب بزاف اللي خدموا معايا قالوا لي جاك غايه. هذا نوار مايبولين. ها هو تشوفوا نوريكم غير لا فورشيت ولا المشطه تاعها كيفاش دايره. ها هي باش تشوفوها شباب بزاف. ها هو نسيي لكم تشوفوا كيفاش داير. عندكم نوار شتو الاخر كي داير نوار فونسي. هذا مايبولين تاع لا ميم شوز. مايبولين مانيش عارف لها تبان لكم هنا مايبولين. دوك يدير لكم بالك الفوكس لا ميم شوز 1000 دينار. صايي. وكاين هاد الفاراجو. هذا سي ان فاراجو بصح ماشي عندكم عاد بسكوتش قلعتها باسكو سيتها خطره. كاين هذا الفاراجو. كاين هذا فاراجو شريته قولوا لي عليه شريته ب 1000 دينار ثاني 100,000. قلت لكم كاع 100,000. هذا سي شوفوا جاي كي شغل ستيك ماشي تاع اللي منظرين نديروا تاع الغبره لا. شوفوا كيفاش داير. ها هو تعرفوا يعطيو ديريه. شوفوا كي ديريه يعطيك واحد لي في ناتوريل انكرويابل. هذا سموه انفايبل. ها هو تشوفوا نوريه لكم كون ديروه في الانترنت ولا اليوتيوب غادي تشوفوه انفايبل لوريال بيان سور. تاني لا ميم شوز 1000 دينار. عندها الاخر دوك من بعد ان شاء الله نشريه. صايي. وكاين هذا الفون دو تان عندكم جاي ليكيد. هذا راه عاد مسكوتشي مازال ما درتش. هذا لوريال نيود سموه. ها هو نيود لوريال. شوفوا لا كولور تاعها كيفاش دايره. مازال قلت لكم مانيش باغي نحله باسكو راه عندي دروك لي فون دو تان قلت كي يكملوا لي واحد ولا عاد نديره. ها هو ميم شوز 1000 دينار لوريال 3 فرونسي. قلت لكم نيود. ها هي لا كولور تاعها شباب بزاف. تاني كاين تاني هاد لا بودر ماكس فاكتور. غادي نمشي لوريال ميم شوز ميم بري جو في دير عندكم. ها هي نوريكم غير الاخر. شوفوا لا كولور فيها بونجا وفيها ها هي هذه سي اون بودر ليبر لا ميم شوز. تاني عندكم ها هي درتها هنايا. هذه مازال ما درتهاش مازال ما استعملتهاش باسكو عندي تاني اون بودر ليبر. هذه قلت لكم لا ميم شوز 1000 دينار. هذه ماكس فاكتور. ها هي صايي غير من عند هذيك توجور من عند الحانوت تاع العقيد. تاع العقيد. صايي. كاين ثاني
كاين هذه ما شريتهاش من عند، راها مسكوتشيا. هذه شريتها من عند حل عندنا واحد دوك نحلها لكم. حل عندنا واحد المغازا اسمه اوفي كوسميتيك تاع الميلينيوم، يبيع المكياج. هذه نورمال، هذه تاع شريتها غير 40000. قلت لهم انا عندكم راه عند مسكوتشا سي اون باليت صغيره. قلت لهم خاصني حاجه فيها الغوج وكاع. يا لا فوندوز ورتني، شنو نحليها لكم دروك باش تشوفوها، نشوفوا لي كولور اللي فيها. دونك فوالا راه فيها تاني الاخر. شوفوا كيفاش دايره، مازال ما سيتهاش كاع. كي قلت عطيني حاجه تاع اللي فيها الغوج. هادو راهم يبانوا لكم هنا في الكاميرا، هنا راهم يبانوا لكم في الكاميرا، راهم يبانوا لكم اورانج. هما لا كيما هذا غوج. انا قلت عطيني حاجه تاع الغوج. صايي مازال ما سيتهاش باش نقول لكم باللي صافي كي داير تاعها السواتش تاعها كيفاش. باغيكم ندير لكم هذا الغوجي نسيو واحد. ها هو، ها هي هذه قلت لكم شي لوريال ولا ماكس فاكتور ولا شيتها 40400 دينار. قلت معليش فيها الغوج نشوفها كيفاش دايره. كاينه هذه اللي شيتها من عندها ثاني باردون ريفولوشن. ما تهزيش بزاف. كاينه ريفولوشن هاد لا باليت لا ميم شوز. هذه ثاني مازال ما استعملتهاش. ها هي ريفولوشن، هذه من عند هذيك الشيره ثاني، من عند هذيك الشيره صحيح. ها هي شوفوها كيفاش دايره. ها هي شوفوها عندكم، شوفوا كيفاش دايره. شوفوا لي كولور اللي فيها. نعاود نوريها لكم كيما هكاك. شوفوا لي كولور اللي فيها شابه بزاف، عجبتني فيها الاورانج فيها. دونك هذه لا ميم شوز، هذه شريتها ثاني 1000 دينار 100000 ماكس فاكتور. هذه قلت لكم 400 دينار. وهذه صحه من عندك شي ثاني اوريجينال ريفولوشن شري خلتها دمدتها ب 100000. ها هما لي كولور اللي فيها كيما شفتوا. كاينه ثاني صح هادو لي دو كريم تاع اليدين، كريم دو مان. شوفوا كاينه هذه فازلين. انا نبغي الصباح كو عارفين كي نخرجوا الصباح مبكروا كاع الخدمه شويه تجينا الجريحه. وكاينه هذه ثاني تاع لابوغاتوار. هذه الحق ما شريتهاش، عطاوها لي ان كادو، واحد دريغي ميديكال عطاها لي. دونك هذه سيتو كريم سيتها شابه ريحتها. دونك الحاجه اللي بغيت نهضر عليها نوريها لكم هي، شوفوا نوريها لكم. ها هي كيقولوا هذا هو لو كود كور تاعي تاع الكوسميتيك اللي درتهم، تاع لي زاشات دو كوسميتيك اللي درتهم ديرنييرمون. شوفوا ها هي تقعدوا تباركولي. اونفان شريتها، كنت ميته عليها هذا البارفان. بارفان ليبر، راكم تشوفوا راني حالتها باسكو ما شريتهاش من عند حانوت منا ولا، شريتها من الفيسبوك من عند واحد المغازا من عند لي زالجيروا. كانوا دايرينها بروموسيون، هي دير كاع 22 ولا هما كانوا يديروها 19 1,900,000 بصح سي شريت سي توري. عشا ولا توري بمعنى الكلمه. ها هي شابه بزاف بزاف بزاف. راني درت منها 2 خطرات، جابوها لي هكاك راه في واحد 2 سيمين. قلت والله نوريها للشيرات. قلت لكم شريتها من عند باج في الفيسبوك، راكم بعد انتريسي قولوا لي في لي كومونتير نحطها لكم. كانوا دايرينها بروموسيون، هي دير 2 مليون 200 وانا شريتها 1,900,000. هذه هي لوريجينال ايف سان لوران ليبر، بصح شابه بزاف بزاف. صافي كيما كانوا يهضروا عليها لا بوبليسيتي وكاع زعما بلي شابه. صافي شابه تشد لك لا توني تاعها 24 اور ولا 24 ساعه. دونك هادو هما المشتريات تاع الكوسميتيك حباباتي اللي درتهم لا ديرنيير فوا. شنو نعاود نوريهم لكم هنايا في الطابله. صايي هادو هما المشتريات اللي درتهم. دونك كاين البارفان كيما وريتكم المكياج وكاع. دونك هادو هما. دونك دائما كيما نقول لكم اللي عجبت لها لا فيديو نتمنى ان شاء الله ديروا لي جيم. واللي مازال ما اشتركتش في القناه تاعي نتمنى ان شاء الله تشترك. لا عجبتها بيان سور القناه تاعي وعجبها المحتوى تاع القناه تاعي نتمنى ان شاء الله دير لي اشتراك. ونقول لكم باللي باش ان شاء الله العائله تاعنا تزيد تكبر وتشجعوني كيما هكا باش ندير دوطخ فيديو ولا بيان سور تاع دوطخ جور بوركوا با باش ننوع ان شاء الله في القناه تاعي. اذا نقول لكم بون فاكونس بور لي كاع لي زيليف، ونقول لكم عطله سعيده وبون كيما قلت لكم بون فاكونس، ونقول لكم الى اللقاء الى تسجيل اخر. مع السلامه.